شباب، طبعا طيور اذا تنشاف طيرتهن، الجو شوية بيه هوا. وين راحت؟ هيجي هذا عود جاي يشتغل، انظف البرازه وطيرتها، الجو شوية بيه هوا. عبرت والله، عبرت شباب، راحت ذيك. عبرت والله شباب، راحت جنحين. هذين البصاروي. هذه قلت ما دام الجو شوية بيه هوا، بس الطيور والله شباب راحت شمرت بعيد. ذيك شمرت بعيد والله شباب، ورا هذا البيت العالي كلش. اقعد مسوي زون، انا زوم يا علي. صارت طشار. هذا واحد من عندنا وصل. هاي الطيرة عندي. هاي شنو هذا؟ اركل يمل، شنو هذا؟ مو لي. اوقع، راح يوقع. شباب وين البيوت؟ طيور رايحة شامرة بعيد. هيك والله، بس لو كحل يطير لها شي. شباب مسافة بعيدة يعني، هسه لين بالتليفون هيك تبين، بس الله شاهد مسافة كلش بعيدة. هاي جت ويا البيوت. هذا مال صويبي. هاي ذيك جت شباب، جت. والله طشار صار.